جاي تحكي هيك؟ انا والدي حبيبي. والدك ايش تحكي وياه؟ وصدق تحكي؟ ايه. والله حرامات تربيته بيك. تناوي واحد ما تستحي. ها؟ ابوك هذا؟ ايه. معقولة؟ ما شفت ايش يحكي ويا ابوه؟ حبيبي شنو الولد ابو مطعم لو محامي؟ لا حبيبي مو محامي، بس هذا ابوك. انت ابو حجي؟ يعني انت ما تريده بالبيت وياه؟ اي بنيتي ابوي ما اريد، اي شاد ويا زوجتي. شلون؟ شاد ويا زوجتي. لو مو زوجتك ابني حبيبي، الله زحمة عليك، لو مو زوجتك تفتهم لو لا؟ شلون تحكي ويا ابوك انت حجي؟ ما تحكي وياه هيك. عليك هذا ابوك هذا. وياي بابا، وياي للبيت حبيبي، امشي وياي للبيت، اخليك على راسي يا قلبي. انا تجربة اجتماعية خالة. يسلمك بنيتي. خالة. الله يسلمك بنيتي، الله يسلمك بنيتي، رحم الله والديك، الله والديك. ناسفين. تفضل هنا يا مساج. رحم الله والديك.